في الموقع www.exomaro.com. اليوم غنشوف واحد الحاجه مهمه فوقاش كنقولوا ان واحد فونكسيون ادمي ان برولونجمون صافي. الوغ سوا غنشوفوا الديفينيسيون سوا اي ان انترفال اي ابارتونون ا اي اف ان فونكسيون. يعني شنو كيقول لنا؟ سوا عندنا واحد اي واحد المجال كما كان، وهذا هذه كتنتمي لذاك المجال، و اف عندنا واحد الفونكسيون سي سامبلومون اف اي برولونجابل. فوقاش كنقولوا ان اف اي برولونجابل با كونتينيتي اون ا؟ فوقاش كنقولوا ان الجمله هذه الا تحققت لنا هاد لو كونديسيون هذا، الا كانت لنا ليميت ديال اف تو اكس حيث اكس تون فيغ ا وعطانا كيساوي لنا واحد النومبر سي سامبلومون كتحسب ليميت حيث اكس تون فيغ داك النومبر اللي عطيك اون ا، وتلقاها كتساوي 5 6 7 اكسيتيرا، كتقول انها ادمي ان برولونجمون. الوغ كيفاش اننا كنكتبوها؟ كنكتبوا اون ديفيني الوغ لو برولونجمون با كونتينيتي دو اف اون ا، وكتكتب جي دو اكس ايكال، وكتحل لي داك الرد هنا وكتحط اف دو اكس سي اكس تخالف ا، وهنا ال سي اكس تو اوف سي اكس ايكال ا ماشي زيرو ايكال ا صافي. الوغ جي اي هنا اي كونتيني اون ا صافي. يعني جي حيث اي المجال اي طون فيغ ار اي كونتيني اون ا. نشوفوا هاد الاكزومبل هذا، سوا اف دو اكس ايكال سينوس اكس على اكس ادبي ان برولونجمون باغ لا كونتينيتي اون زيرو. الوغ نخدموا هاد التمرين. الوغ كيعطيه لك بحال هكا. الوغ حنا درنا واحد الفونكسيون سهله باش اننا نزربيو شويه باش ما نتعطلوش في الكود. الوغ اشنو قلنا باش نبينو واحد الفونكسيون كتقبل ادمي واحد البرولونجمون اون واحد البوان زيرو، خاصنا نحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس ولقاوها كتساوي واحد النومبر صافي. الوغ غنحسبوا لا ليميت. الوغ اول حاجه قلنا غنحسبوا لا ليميت ديال اكس طون فيغ شنو عطينا زيرو هي ا هنايا، ها هي زيرو ديال اف دو اكس صافي. سي بيان شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو شحال هي اف دو اكس؟ كتساوي لنا سينوس اكس على اكس. سي بيان هادي قلنا انها هذه اعتياديه يعني كتكون محفوظه. هذه اللي ما عارفش يحسب لي ليميت راه درنا واحد السلسله كيفاش جميع الحالات كي كنديرو نحسبوهم. هذه اعتياديه كتكون حافظه، يعني اون ديريكتومون كتكتب له ايكال 1 لانها اعتياديه صافي. لا ليميت ديال سينوس اكس على اكس حيث اكس طون فيغ زيرو ايكال 1 صافي. دونك كتكتب له دونك ماشي دونك اف اي اي برولونجمون. نشوفو هنايا اي برولونجابل، نكتب برولونجابل باغ كونتينيتي اون شكون البوان اون زيرو سي بيان. ولكن نتا اي راه الا كتبتي له هكا راه غادي يشطب لك، راه خاصك تكتب له هاد لي كونديسيون هادي اي جي دو اكس ضروري. هادي ما كيكتبوهاش هذاك جي دو اكس ايكال. الوغ هذا خوا الوغ نحيوها ونعاود اي جي دو اكس ايكال. الوغ نحلو لي زاكور ديالنا. الوغ جي دو اكس ايكال اش كنحطو هنا؟ كنحطو اف دو اكس يعني كنحطو سينوس اكس على اكس هنا حيث اشنو سي اكس كيخالف ا يعني كيخالف زيرو سي بيان. و سي شحال عطاتنا ليميت واحد كتكتب واحد هنايا سي اكس ايكال زيرو. هادي ضروري انك تكتبها وكتستنتج انها كونتيني اون انها برولونجمون. دونك كتب له بالتالي بحال هكا دونك جي اي prolongement par continuité de f. يعني هاد الشي هادي فإنها prolongement par continuité de f سي بيان. الوغ ها هي هادي جي هادي يعني اف كتقبل ادمي ان برولونجمون، و اف هي كنقولوا لها برولونجابل با كونتينيتي اون زيرو سي بيان. انا نتمنى لكم واحد الموفق، نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي سي سامبل سهله بزاف. كيعطيك هو ليميت تاعها، كيعطيك واحد فونكسيون هكا سامبل كتحسب الليميت ديالها كتلقاها رقم كتقول له ان هاد اف هادي اي برولونجابل با كونتينيتي اون داك البوان فين حسبتي الليميت
اكس طومبيل اي حاجه فاش حسبتيها فاش عطاك تحسبها. الوغ كتكتب له اي وكتحسب له كدير له ديما جي دو اكس ايكال وكتحط له اف دو اكس هنا وكتحط له داك النتيجه ديال الليميت اللي حسبتي هنا وكتحط له سي اكس تساوي سي اكس يساوي وكتحط له الاستنتاج ديالك. يعني هاد الجهه هادي ان برولونجمون بار كونتينيتي دو اف سي سامبلومون سهله بزاف. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه ل كونتينيتي على الموقع www.xomaroc.com.